البارح كان حمود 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 حبيبي. واحدة ثنتين وفروة. يا سلام يا هالنومة. حمود حمود يا مال الذهب حمود. ايه هذا والله الربيع يا جماعة الخير، كل شوي تلقى لك طلي وبس شغلتك تاخذ توديها الرعية. اوديك لحالك، اصبر اصبر اصبر، ارض هذا كحالك. الوكاد ان الوقت هذا وقت غدو الطليان. ترضخ هالقايله ويمشي الراعي يسرح، وهذا نايم اخونا في الله. الغالي نايم. استانستنا البل اليوم وحمود شهبل لنا. يعيش والله حمود. فنان. كيف الذي يفكر؟ جمع ثلاثة. الشاي والماي والسكر تحضيرهم يحكر البراد. يعيش والله. هذا البراد يمكن. يا قدم عزبتك يا حمود قديمة. الله تبارك الله. والله سبعة انعام. قلت يا حمود معنا حلا، نبي انت حلوى وانت قهوة. الا عزبته جالسة ذيبه. يعيش والله يا رجل الله. انت لو في منك اثنين بس حسون الدنيا. لا والله تصيرون ثلاثة. مسكين الذي فكر جمع ثلاثة بلا ميعاد. الشاي والماي والسكر تحضيرهم يحكر البراد. ايه هذا افضل حل انك تحلب الناقة العاصي. لا ليس شوي، ليس شوي. الايام هذه حر، لازم ينظفون دودهم على طول باستمرار. خلاص. لا ما بي خلاص، اخر شيء. اخر شيء اخر شيء. ايوه كفو والله. خلاص خلاص. ايوه يلا. ما شاء الله تبارك الله. ويمتي لا عليك شوين. عليك شوين. حلبناها الحمود، تحداك تشرب يا حمود. حمود تحداك تشربه. والله ما اشربه. والله يسكر، اشرب. ليه ما تشرب؟ ليه ليه؟ علمني. شو الزين؟ بالله اشرب. والله ودي بس. حاول طيب حاول، سكر خشمك. ما داني سكرت اذاني ما هو خشمي. اي نظف نظف.